بهالفيديو رح ندخل على ال DM ونشارك معكم منتج رح تستفيدوا منه كتير، اللي عنده شيب او تساقط شعر وراثي. ففي شامبو بنباع بال DM بحد من تساقط الشعر، وكمان برجع لون الشعر من اللون الابيض مثلا الى اللون الطبيعي. ولكن قبل ما نفرجيكم الشامبو، في كمان حبوب بتساعد على تقوية الشعر، وكمان اللي عنده تكسر بالأظافر بتساعد على تقوية الأظافر. في هون كتير منتجات بال DM فيكم تستخدموها. في عنا مثلا هذا الحب، هذا بيحتوي على الزنك والبيوتين والنحاس وعشبة ذيل الحصان، كمان عدد من الفيتامينات مقوية للشعر، وكمان بيحتوي على جيلاتين بقري. هلا راح ارجعه لمحله. سعره 3 يورو فاصل 95 سنت. في هي النوعية بيحتوي على البيوتين والزنك وفيتامين B، والبيوتين هو مكون رئيسي فيه، ما بيحتوي على الجيلاتين، مناسب للنباتيين. كمان هذا بيقوي الشعر وبيحتوي على البيوتين ومناسب للنباتيين. وهذا المنتج فيه البيوتين والزنك وحمض الفوليك اللي بدعم صحة خلايا الشعر، كمان سعره 3 يورو فاصل 95 سنت. هلا كلهم بيحتوي على البيوتين والزنك، وهن مكون رئيسي لبنية الشعر. فيك تختار أي واحد منهم حسب ما أنت بنية شعرك وإيش لازمه. هلا راح نروح على الشامبو اللي هو بيرجع لون الشعر الشايب إلى الشعر الأسود. بالنسبة للمنتجات الموجودة في ال DM، في بعض المنتجات تحتوي على مشتقات الخنزير أو جيلاتين الخنزير، إذا حبيتوا نحكي عليها انتوا اكتبوا لنا في التعليقات إذا بدكم نحكي عليهم. بالنسبة للشامبو اللي بيرجع لون الشعر موجود، بس لحظة، بهذا القسم. هذا هو الشامبو اللي برجع لون الشعر الشايب أو الأبيض إلى اللون الطبيعي. في هون كذا نوع، هذا هو النوع. هذا سعره 13.95 سنت. بين 2 ل 4 أسابيع راح تلاحظ الفرق. مثل ما شايفين حاطين هون صورة، والفرق يعني بين الصورة الأولى والصورة الأخيرة باللون الشعر. بيحتوي على الكافيين ومناسب أكثر شيء للون البني الفاتح، بدرجه إلى اللون الأسود. موجود هون كذا منتج، ولكن هذا هو المنتج اللي سعره 13.95. في هون شامبو هاد كمان. هلا بالنسبة للمنتجات الموجودة في ال DM، إذا حبيتوا رح نحكي عليها. عندي في بعض المنتجات تحتوي على جيلاتين، في ناس بتاخدها ولكن ما منتبهة يعني، فإذا حبيتوا رح نحكي عليها. دمتم بأمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله. لا تنسونا like واشتراك.